Bonjour à tous, bienvenue dans Total Botola. Aujourd'hui, on épluche la 19e journée du championnat marocain entre la course au titre entre les trois premiers et le Wydad qui ne cesse d'impressionner. Aujourd'hui, je suis avec Ilyas Bettahi. Bonjour Ilyas. Bonjour Oumaima. Ça va? Ça va, alhamdoulilah, toi? Alhamdoulilah. L'affiche de cette 19e journée, c'était la réception de l'IR Tanger par Raja, un partout. Donc, le Hassani d'Agadir avait une opportunité de virer en tête. Ils ont perdu contre l'OCK. Est-ce qu'on peut dire que le club d'Agadir refuse de finir champion cette année? فكيف ما قلت أميمة ففريق حسنية أكادير في هاد جوج دورات الأخيرة كيتعادل أمام فريق نهضة بركان وكيتعثر أمام أولمبيك خريبكا في مدينة خريبكا. كنقدروا نقولوا أن فريق حسنية أكادير ما كيعرفش كيفاش يستغل المحاولات باش يتصدر البطولة. كان بإمكانه يتصدر البطولة في جوج مناسبات ما استطاعش في هذا. هنا كنشوفوا أن اللاعبين كتنقصهم خبرة، لاعبين باقيين شباب. هذا هو ما عرفناش شنو فريق حسنية أكادير يقدر يدير في المباراة الجاية. Justement, c'est pas la première fois qu'ils ont des problèmes durant le Money Time. Début de saison canon, et après ils perdent pied. C'est quoi le problème? Est-ce que ça vient du coach Simondi? Est-ce que c'est les joueurs? Est-ce que ففرق كيف ما قلتي في فريق حسنية أكادير فهذه تقريبا موسمين او 3 المواسم من قبل دائما في مرحله الاياب كنشوفوا النتائج كتولي سلبيه بعد ما كيكون انه من بين المراكز الاولى كيكون في المراكز الاولى كيكون قريب من الصداره او المنافسه على احدى المراكز المؤهله للمسابقات الافريقيه. لكن في مرحله الاياب كنشوفوا انه فريق كيتراجع. فنقدروا نقولوا ان عامل ديال الخبره ديال اللاعبين اللي كنلقاوهم باقيين شباب. انما عنده لاعبين مزيانين، يحيى جبران اللي ربح الشان مع المحليين، بديع اوك. كيف ما قلتي فكاين بعض اللاعبين ولكن ما عندهمش ديك التجربه اللي تقدر يخليوه يمارسوا في المباريات اللي يكون فيها الضغط عالي. ففريق حسنية أكادير هذا الموسم كاين منافسه شرسه مع فريق الرجاء، مع فريق اتحاد طنجه والجيش والوداد الان اللي كاملين ولاو كيصبحوا في المراكز الاولى. كنشوفوا ان الضغط بعض الخطرات في المباريات كيخليهم انهم ما يعرفوش يتعاملوا مع المباريات، ما كيعرفوش كيفاش يديروا. ففريق حسنية أكادير في مرحله الاياب في 4 مباريات حقق انتصار واحد وهزيمتين وتعادل. الشيء اللي كيبان لنا ان فريق حسنية أكادير خاصو يراجع الاوراق ديالو الى بغى على الاقل ينافس على احد المراكز الاولى او لا بغى يتوج في البطوله ولا يمشي يشارك في لي كومبيتيسيون افريكان. فوالا اكزاكتومون. Comment le Hassani d'Agadir s'est perdu à Khoribga? On regarde les buts. Si le Hassani d'Agadir est en panne de victoire, on a un serial winner dans la Botola en la personne du Wydad. 4 victoires consécutives. فطبعا فإلا قلنا فريق حسنية أكادير في مرحله الاياب عنده نتائج سلبيه، ففي المقابل ففريق الوداد كيحقق نتائج ايجابيه. 4 انتصارات امام فريق الفتح، امام مواتزام، امام فريق الجيش الملكي، وايضا يوم امس امام فريق الدفاع حسن الجديدي. مباريات كانت قويه امام كانوا مطاردين اللي هو الجيش اللي هو فريق ايضا الفتح وفريق الجديده. نتائج اللي دار نقدروا نقولوا دار اون سوربريز اللي كان الوداد فريق هنا هي في مرحله الذهاب كان في المركز 12، الان في المركز 5 على بعد 9 نقاط من اتحاد طنجه. نقدروا نقولوا انه دار المفاجاه. فريق الوداد نقدروا نقولوا انه بدا كيولف على المباريات، وكل ما كنشوفوا انه كتكون عندهم مباريات حاسمه كيعرف كيفاش يتعامل معها. Justement, le rythme est un peu compliqué parce qu'ils vont commencer à jouer 2 matchs par semaine à partir de mercredi et le match contre Williamsville en Champions League. Est-ce que c'est un avantage ou un inconvénient? إلا قلنا ان افونتاج نقدروا نقولوا سي بلوس ان افونتاج للفريق الوداد، بحيث ان فريق الوداد كيف ما شفنا في السنوات الاخيره كل ما كيكون عندهم مباريات كثيره كل ما انه كيقدم نتائج ايجابيه. لاعبين ولاو على المستوى الافريقي عرفوا كيفاش كيتعاملوا مع المباريات. لاعبين ولات عندهم خبره افريقيه، لاعبين عندهم مع المباريات الكبيره. كنشوفوا ان الفريق الوداد كيفاش انه من الوراء فريمون كان بعيد على المنافسه على اللقب. الان كنشوفوا انه كيقترب اكثر من المراكز الاولى. المباراه ديال العصبه غيبداو يلعبوا الاربعاء والحد.
غتكون شويه صعيبه. غنشوفوا كيفاش فوزي بنزرتي يقدر يتعامل مع هاد المسابقات. Justement, Fawzi Benzarti, c'est un peu le magicien du WAC, on peut dire. فنقدروا نقولوا من بعد مباراه الديربي ففريق الوداد البيضاوي اللي تعثر فيها كانت هي اول مباراه لفوزي بنزرتي، كان هازم فيها. من بعد شفنا انه كيفاش رجع الوداد في سكه النتائج الايجابيه، انتصار تلو الاخر، فوز بسوبر كوب اللي عطى ايضا حافز ثقه اللاعبين وحافز معنوي جميع اللاعبين. كنشوفوا اللاعبين كيفاش ولاو كيلعبوا. شفنا ايضا البريسينغ العالي اللي كيقوم به اللاعبين، الاشراك ديال بعض اللاعبين اللي كياخذوا الثقه مثل تيغزوي اللي ما كانش في المباراه الاولى ديالو، شي كاطارا اللي البارح سجل امام جديده اللي نقدروا نقولوا انا بداو كيولف على الدخول. نقدروا نقولوا انا فوزي بنزرتي كيف ما كيقولوا اللاعبين وكيف ما بعض المصادر كتقول لنا بان اللاعبين مرتاحين معاه، لقاو بداو كيولفوا معاه. نقدروا نقولوا انا فوزي بنزرتي صراحه من بين المدربين اللي عندهم ثقه كبيره على المستوى الافريقي. Mais justement, Fawzi Benzarti, quand il était au Raja, il était aussi, il peinait dans le classement. Ils ont remonté la pente, ils n'ont pas fini champion. فنقدروا نقولوا ان جوج مختلف. ما نقدرش ما نتفقش معك اكثر، لان فريق الرجاء البيضاوي كان حقق وصل مع النهائي ديال كاس العالم للانديه اللي هو انجاز، كان رجع من بعيد في البطوله، كان على بعد انتصار واحد باش يتوج باللقب، ولكن سوء الحظ فريق الرجاء ما تتوجش. ولكن شفنا انه كيفاش رجع الفريق الرجاء، كيفاش كيلعب كره حديثه، بريسينغ عالي، كره كيفاش كتلعب. ففريق الوداد الان نقدر نقول انا رجع من الوراء، صعيب صراحه ينافس على اللقب، لكن انه المفاجاه يقدر. علاش؟ لماذا رومونتادا نشوفها مع فريق الوداد في حين ان الفرق ديال الصداره كتعطل، ففريق الوداد كيحقق نتائج ايجابيه، الشيء اللي قدر يساعدهم، وخاصه انه باقي 11 مباراه يعني 33 نقطه، ومازال فريق الوداد غيواجه الفرق المقدمه، وايضا الفرق المقدمه تواجه فيما بعضياتها. كلشي ممكن، غنشوفوا نهايه البطوله. هادشي كامل يخلينا نشوفوا بطوله جميله وحماسيه حتى اخر دور. On revoit les buts de ce 4e succès Wydad. On vous en parlait tout à l'heure, pas de mouvement en haut du classement. Par contre, en bas, le mat n'est plus lanterne rouge. Le Maghreb de Tétouan a enregistré une 3e victoire de la saison et c'est aujourd'hui le RAC qui se retrouve en bas. Est-ce que le Racing de Casablanca est condamné? هي بصراحه ما نقدرش نقول انا فريق راسينغ بيضاوي اللي كونداني. اولا لان بينه وبين سارع واتزام اللي يمكن زعما نقدر نقولوا انه يتصوفا بيناتهم 6 نقاط، بقى 11 بينه وبين تطوان نقطه واحده، باقي 11 مباراه 33 نقطه. غير ان فريق الراسينغ البيضاوي كنشوفوا انه مع رحيل ايوب الكعبي ومن بعد اللاعبين اللي كانوا ركائز اساسيه في الفريق، كنشوفوا انه عنده لاعبين شباب ما عرفوا باقي ما شفناش عندهمش خبره، ما كايناش خبره، ما كاينش الاكسبيريونس. ما كنشوفوا ان الفريق غير قادر على تحقيق نتائج ايجابيه. في مرحله الاياب كنشوفوا هزائم كبيره، تعادلات في الميدان ديالو ولا خارج الميدان، الشيء اللي غيصعب عليه المأموريه. في حين ان فريق المغرب التطواني نقدر نقولوا انه ربما الانتصار الثالث ديالو في هذه البطوله يقدر يعطيهم حافز معنوي، خاصه انهم ربحوا وقلصوا الفريق امام سارع واتزام اللي هو اقرب وحدين لهم باش يتصوفاو. فريق المغرب التطواني الماط عنده لاعبين شباب، شفنا كيفاش الجمهور بقى مساعد الفريق التطواني في المباراه امام سارع واتزام حتى لاخر دقائق المباراه فين تسجل الهدف. يعني نقدر نقول انا المغرب التطواني نقدر نقول انه الى عرف كيفاش يتعامل مع مباريات، قدر رغم ان عنده مباريات صعيبه وهذا الاسبوع غيلعب امام فريق الوداد في مدينه الدار البيضاء، نقدر نقولوا انه الاقرب انه يتصوفا. اسانسور بور لو راك يلا طلعوا غيعاودوا ينزلوا. هنا كنشوفوا ان فريق الراسينغ البيضاوي كتنقصوا الخبره كيف ما قلتي، فيلا طلع البطوله صعيب يحافظ على المكانه في ظل الامكانيات ديالو. الفريق شفنا انه ما كانش كيستقبل في الملعب ديالو حتى المباراه يوم امس امام اولمبيك اسفي، يلا رجع بيرجيكو. كنشوفوا ان فريق سارع واتزام ايضا هذا اول موسم ديالو في البطوله الاحترافيه، في بدايه الذهاب كان حقق بعض النتائج الايجابيه، من بعد كنشوفوا ان النتائج تراجعات، الذهاب ديال المدرب كاري، هذه كامل عوامل تقدر ما تساهمش في الفريقين انهم بقاو في البطوله.
نتمناو انا نشوفوا من هنايا لاخر الموسم نشوفوا غتكون بطوله صراحه حماسيه سواء في الصداره سواء في المراكز الانديه اللي غتنزل القسم الوطني الثاني. نتسناو شنو غتحمل الجديد في الدورات القادمه. 18 buts en 8 matchs lors de cette 19e journée de la Botola. On regarde les tableaux. Le Raja et l'IRT se sont quittés sur un nul 1 partout. Le Maghreb de Tétouan a vaincu leur cause 1-0. Le Wydad a maîtrisé le DHJ 1-0, alors que le USA a perdu contre l'OCK 2-1. Le Wydad a maîtrisé le DHJ sur le même score, alors que le USA a perdu contre l'OCK 2-1. L'IRT reste leader du classement avec 37 points, alors que le Raja suit de près avec 35 unités. Et les Verts ont un point d'avance sur le Hassania. En bas du classement, le RAC, 12 points, et la nouvelle Lanterne Rouge, devancée par le MAT, qui a 13 points. Choc au sommet ce week-end entre le Hassania et le Raja. L'IRT, lui, accueille le KACM, alors que le DHJ est confronté à l'AS FAR. Le Wydad se rend à Tétouan. Ce sera la 20e journée de la Botola. Alors que le DHJ est confronté à l'AS FAR et le Wydad se rend à Tétouan. Ce sera la 20e journée de la Botola. Merci Ilyes. Merci Oumaima. Demain, ne manquez pas la journée 100% Lyon à 100 jours de la Coupe du Monde sur votre site le 360.ma. On aura des interviews exclusives de Mehdi Benatia, de Ayoub El Kaabi, de Khalid Boutaïb. Ne manquez surtout pas ce rendez-vous exceptionnel.